السلام عليكم la famille، les amis، فيديو جديد. مدينة كانكون المتواجدة بالولايات المتحدة المكسيكية. في هذا الفيديو هذا ما غاديش نهضر على السياحة بقد ما غادي نهضر على واحد الحاجة اللي كتعيش هذه المدينة حاليا في هذا الأسبوع هذا. هنالك حالة استنفار، هنالك حالة غضب، هنالك حالة خلعة. المدينة تيقولوا بلي غادا تعيش على إعصار مدمر الدرجة ديالو خامسه، يعني من اخطر الاعصارات اللي يقدروا يدوزوا في هذه المدينة هذه. البلايص او المناطق اللي معرضه للخطر بالاساس هي المناطق اللي حدا البحر، اللي هي اللي قريبه للبحر. وانا دابا غادي نحاول ن partager معاكم شي حويجات اللي نصورهم لكم باش تشوفوا الناس كيفاش كيوجدوا لهاد الحاله، وغادي نحاول نقربكم، والله يدير الخير والله يدير شي تاويل الخير. فكروني غير في المغرب في ايامات كورونا، كلشي كيتقدى، كلشي كيشري الماء، كلشي كيتقدى الخضره، كيتقداو داكشي اللي خاصهم. بعد على الخطر كي تنقول لكم، بحال دابا حنا مثلا بعيدا على البحر ما كاينش مشكل، ولكن المشكل فين كاين هو انك يقدر يتقطع الماء والضوء مده يومين 3 ايام، ما كاين لا انترنت لا ضو لا ماء، كلشي ساد كلشي. داكشي علاش الناس كيخرجوا يتقداو. انا دابا شي ساعة وانا كنقلب على الماء، ما كاينش الماء. هنا الماء ديال الروبيني غير صالح للشرب. انا جيت عند هادو عاوتاني نشوفوا واش كاين الماء ولا ما كاينش. والو. No hay pura agua. No, ya, de esta no, Esta es pura, ¿no? pero hay chiquitas o de otras. اه، no tengo la misma. ها هي المرا تا هي هازه بحالي خارجه بالبيدوزه خاويه. قلت لها واش كاين الماء عندهم هذا؟ قالت لي لا ما كاينش، عندهم القراعي الصغار. تفهموا هذه القضية معايا. تاهي البيدوزه هاي، هادي ماشي كتلاح، هادي ما كتلوحاش، كتسالي. ملي كتسالي كتجيبها اي محل عندهم كيبيع الماء. بحال دابا مثلا البيدو الا شريتي بحال البوطه، عرفتي القضية ديال البوطه، عندنا بوطه كبيرة ولا البوطه صغيرة بحال هكاك. الا مشيتي تشري بوطه وانت ما عندكش الخاوي كتشريها غالية، الا عندك البوطه راه كتشريها بثمن ديال العادي ديال التعمار. انتم شوفوا الناس هازين البيدوات ديال الماء ولكن ما لاقيينش الماء، ما كاينش الماء. وتقولوا واش كاين الماء عباد الله؟ انتم والو. هنا من هنا normalement فين تيكون الماء عامر. راه لقيت الماء، ما غاديش نموت الحمد لله. ها هو عمرنا البوادز باش حتى الا بصح شبكات الدعوة نلقاو باش نعيشو شويه. هادشي قال لك تديروه راه ماشي 100%، فهمتي؟ راه ماشي sûr زعما، ولا غير كي قلت لكم غير احتياطات وصافي. اما يقدر ما يطرا والو، يقدر الريح يبعد هذاك الاعصار ما يدوزوش من المدينة كاع، ولكن يقدر يجي. داكشي علاش الناس كياخذوا الاحتياطات ديالهم. تقريبا هادي ربع ساعة وانا واقف في البومبا، مازال ما وصلتني النوبه. اجي خونا غنسولو نقول علاش الناس كيديروا مازوط بزاف والدنيا عامره. شوف شنو نقول انا راه براني، شوف شنو غادي يقول لي. ¿Por qué el gente poner mucho Mucha gasolina. Sí. Es que viene el huracán y se están preparando porque se cierra, pues, se cierra el servicio. No hay servicio por cuánto día? Depende de cómo esté la situación. Ah, está bien, gracias. كنتسارى وسط المرجان ديالهم، فالناس كيتقداو دوك الاحتياطات اللي المسائل اللي غيحتاجوا باش حتى الا سدات الدعوة نهار ولا يومين ولا شي حاجة يلقاو باش يعيشوا. اغلبية الناس كيتقداو المعلبات وداك الشيء. نتوما les zones خاويين، ما بقى والو، ما كاين والو. البلاصة ديال الطون وداك الشيء صافي خاويه. مشكلة صافي. انت بنادم هزا الطون، الطون اللي مقدي papier hygiénique بالكثره. عباد الله اش غيطرا؟ واش نهاية العالم كاينه هنايا ولا شنو؟ انا جيت دابا لواحد البلاصة بحال بريكوما ديالنا سميتها Home Depot، لقيت الناس كيشريو الخشب. نحاول نسول الناس، واخا انا عارف بلي هاد الخشب هذا كياخذوه باش كيدرقوا الدجاج و Buenos días, es por el huracán. ¿Ah? Por protección de vidrio. Soy extranjero, es la primera vez voy a vivir eso en México. Entonces, Bienvenido a México. quiero compartir eso con mi país. Las ventanas y las puertas. Ah, Dios nos protecta, amigo. Ah, el huracán no es seguro ahorita, ¿no? Sí, es seguro, pero puede haber fuertes vientos. Estás lejos del playa, ¿o no? Sí. El viento puede. Así. Gracias. Hola. También. Estás lejos del playa. Estás cerca del playa. Pero dijeron que no es seguro, ¿no? Pero categoría. Puede bajar como puede subir. Ah, sí. Dios nos proteja. Señora. Gracias, gracias. هاد السيدة قريبة للبحر، راك شوها واخدة بزاف ديال العود. شوفوا انتوما الناس كيتقداو العود. ما فكركمش في كورونا؟ والله الا بحال كورونا بالله. ان شاء الله ربي يدير الخير لهاد الناس هادو تا هما، الناس اللي قراب للبحر كتر. ايوا وانا كنحاول نبارطاجي معاكم le maximum ديال هاد الحالة الاستثنائية اللي كنعيش انا بعدا هنايا. ما هما لقيتهم مولفين، راه عادي. ملي تنقول لهم راه اول مرة نعيش هادي، تقول لكم مرحبا بك في المكسيك. وكيف ما كتشوفوا، هذا مثال داك الخشب اللي كيشريو الناس، كيفاش كيدرقوا به الجاج ديال الحوانات، كيفاش كيديروا على الشراجم. كاين اللي ما كيديرش الخشب، ما عندوش امكانيات، كيقدر يدير غير السكوتش. كاين اللي كيدير عاوتاني القصدير في عوض الخشب، كاين اللي كيدير البيشان. المهم الاغلبية كيدير الاحتياطات ديالو، وكاين اللي ما كيدير والو. اللي ما كيدير والو راه تيقول لك الناس غير تيبانيكي وغير مخلوعين، راه ما غادي يكون والو، ما غادي يطرا والو. على حساب الانسان، كاين اللي كيخاف على البيزنس ديالو، كاين اللي لا. وكيف ما كتشوفوا، راه كي قلت لكم الاغلبية ديال الناس دايرين بحال هكا. حتى القهاوي مثلا ستاربوكس راه كلهم تيديروا هكا. كما تنقول لكم، الاجواء متوترة شوية هنايا. بقى جيت المرجان دابا ناخذ شي حاجات نتقداهم، لقيتو ساد، لقيتو ساد. تصوروا الخميس 5 العشيه، ساد، ما كاين حتى حاجه. انتم حاطين الرمله والخشب على الزجاج. نقلب على شي supermarché في ساعة ناخذ شي تويشيات، راه غيسدوا علينا هذا. دابا خصني نمشي ندخل، حيت قال لك ال protección civil كتقول لك الا بدات الشتا وانت برا ومشات غرقات لك الطوموبيل ولا طرات لك شي حاجه، راه حنا ما غاديش نعقلوا عليك، لحقاش حنايا علمناك، كنصيفطوا الانذارات، كنعلموا عباد الله باش راه الخميس في العشية صافي، حتى واحد ما خصو يخرج من دارو، غادا تصب الشتا، ما عرفناش نسبه الرياح كيفاش غادا تكون، ما عرفناش داك الشيء كيفاش غادي يكون. supermarché واحد اخر بعدا لقيتو حال قريب من هذاك. A las 6 de la tarde ya es la salida ya. Cerrar a las 6. A las 6 vamos a salir. Sí, claro, gracias, cuídate mucho. قال لي راه مع 6 غادي نسدو، سير بلا تاخد شي حاجه. انا بغيت انا الصراحة داكشي المعلب داكشي اللي مهم راه خديته، ولكن بغيت ناخذ دابا التويشيات. شي واحد كيتفشش في هذه الازمه، بغيت ناخذ شي قليه، شوية الشوكولاطه، شي لعيبه، وما تعرف يزدوا علينا اخويا القهوة باش نحليو في الدار. صدفة تلاقيت مع هذا السيد اللي خدام في مع الدولة في هذا الشيء اللي كيوجدوا التهيئ ولا التخربيق وهذا. هضرنا على بزاف الحوايج الصراحه، من بيناتهم بلي راه قالوا لي كيقطعوا الماء والضوء داك الشيء. قال لي شوف راه ما كاين والو من داك الشيء. Hay agua, hay electricité. Hay electricidad, estamos preparados nosotros ahorita para todo. سير الله يفرحك، gracias, muchas gracias. Aquí Cancún está muy especializado. El internet no creo que falle por mucho tiempo. Cancún es No creo que pasa nada. Pasa nada. Satelital ¿Qué está bien haces conectado. con el turismo que están aquí en los hoteles? Se invita a todo el turismo, a todo el turismo a que entre. No se le invita, se les pide que tienen que estar en refugios. Hay refugios aquí en Cancún, muchos hoteles. No los mandan al turismo, no los mandan a una escuela o se le manda. Con comida, todo, agua, las cisternas, a los hoteles. السياح اللي تيكونوا هنايا كيخووهم من اللوطيلات، تيجيبوهم les refuges وكيجيبوا لهم الماكله، كل شيء، فهمتي؟ ممنوع انك تبقى في l'hôtel. Acuáticos. C'est ahorita la categoría de niños como el 2، ال niveau ديالو راه طاح، راه ما بقاش في الدرجه الخطيره. Hasta Marruecos, todo. Ah, sí, tú prepara la comida por el huracán. Ay, En medio huracán. Como miedo? No, ni nada de miedo. Ah, Nada, nada. Tranquilos، ما تخافوش علينا، حنا راه بخير. حنا كنهضروا على الاعصار وعلى هادشي اللي يقدر يطرا هنايا والاجواء اللي متوتره دابا شويه وهاد هادشي اللي طاري. بغيت نفتح واحد القوس مادام جيت لهاد ال supermarché هذا. كاين واحد الحاجه اللي كتعجبني عندهم هنايا، وكنتمنى ان الملاك ديال les grandes surfaces اللي عندنا في المغرب طبقوها، لحقاش حاجه زوينه بزاف بزاف هاد الحاجه. بحال هاد الناس هذا، بحال هاد السيده اللي هنا، تلقاو كل caja، كل بلاصه ديال ال ticket، تلقاو قدامها واحد السيده ولا راجل كبير اللي الخدمه ديالو هو كيهز ديك السليعه ديالك من هنايا وكيحطها لك في الشبكه ديالك، اولا بحال اللي كدير هاد السيده هادي هي هنايا. هما واحد الناس اللي تيكونوا متقاعدين في الخدمه ديالهم كيجيو كيخدموا هنايا في les grandes surfaces، ما كيخلصوهم ما والو، هما كيتعتمدوا غير على الناس اللي كيشريو. حاجه زوينه الصراحه، كيكونوا كتلقاه كان موظف ولا خدام مع الدوله النيت ولا شي حاجه، ولكن ما بغاش يجلس، ما بغاش من مورا ما شافش التقاعد ديالو، ما بغاش يجلس. عندهم واحد البيرو ديال ال recrutement، كيدفع لهم، صافي، كيجي يبدا يعطيوه l'uniforme ديالهم، كيبدا يوقف في تمايا وخدام على راسو. وكاين هاد القضيه هادي كاينه في كاع les supermarchés ديال هنايا، كاع les grandes surfaces، يعني حاجه زوينه الصراحه. وحتى الناس هنا ما عندهمش ديك العقليه ديك الخلفيه ديال انه شوف هذا مخلين ولادو جاي واقف هنايا، او لا شوف هذا حتى كبر عاد باقي باغي يخدم، او لا هادو راه كيطلبوا بهاد الطريقه ماشي كيخدموا. لا، بالعكس، واخا الانسان كيجيو فيه ما يهز سلعته ويحطها في الشبكه ديالو، كيخليه، فهمتي؟ كيخليه، كيعاونو باش في الاخر كيعطيه ديك 2 دراهم ولا 5 دراهم وعلى حساب الناس. المهم خدينا التوشيات اللي بغينا، دابا غادي نمشيو ان شاء الله نسدو علينا في الدار ونتسناو الدقه. هادشي قال لك ايلا، كما تنقول لكم، ايلا ايلا ايلا. المهم الخوت، هادي تقريبا 1 ديال الليل هنايا. القضية عادية، الحركة عادية. صبات شوية ديال الشتا وسحات مع شوية د الريح وسحات، بالحق عادي داكشي، ما بانش ليا زعما شي حاجة اللي مؤثرة. الليلة دازت، كان الريح بزاف، كانت الشتا بزاف. دابا راه الشتا ما حبساتش كاع. بالحق ما عرفتش الدنيا كيفاش دايره برا. الحمد لله العاصفه راه خرجت طريفه. المدينه اللي فيها انايا راه ما كانش شي حاجه اللي خطيره، اللهم لك الحمد. باقي الشجر في بلاصتو، غا هو الدنيا راه خاويه، شي بلايص طايح فيهم الشجر. بالحق عامة البلاصة فين كاين انايا راه ما تعرضاتش لشي حاجة كثيرة، ما كاينش شي اضرار، ما كاين والو. هذه هي كنكون اللي ماشي سياحي، هذه هي كنكون ملي كيجي شي اعصار ولا شي عاصفه هكا كتكون. المحلات راه كلشي ساد، ما كاينش شي واحد حال. المهم كنحاول نقرب لكم الصورة ديال هاد التجربة الاستثنائية اللي عشت معاهم هنايا، اجواء ما بعد العاصفه، كيفاش الهدوء والسكون. شوف راه السماء مغمغمه مزيان. هذه هي الحياة في الدولة السعيدة البعيده، ما وراء الجبال، ما وراء البحار. عرفتوا دابا علاش نقول لكم هذه الجملة هذه؟ لحقاش vrai ما وراء الجبال، ما وراء البحار، الدولة بعيدة جدا. بومبات سادين، كلشي ساده، بومبات ما خدامينش، المحلات ما خدامينش، حتى واحد محل. شوف شو الماء، شوف. المهم انا حاولت نضرب لكم واحد الدويره شويه، شوفوا الاجواء من مورا ليلة الاعصار كي دازت. ليلة الاعصار راه ما يمكنش تخرج، ما يمكنش تصور. هذه الاجواء عندنا هنايا، راه باقي الريح. هانت. بومبات سادين كيف ما قلت لكم، ها كاين الحركة شلت مزيان. هاد شلت، هادي شلت الحركة في مدينة كانكون اثر سماع بان هناك اعصار بريل اللي غيجي لهنايا. واو، هادشي راه داز، نقولوا هادشي راه داز، فهمتي؟ ما عرفناش شنو الوقت المخبيه. الغمام راه باقي، الريح شوية باقي كثير. بالحق الجزء الكبير راه داز. اللي الوقيته اللي قالوا باللي غيكون في المدينة وداك الشيء راه كان هو هذا، راه ما كاين والو دابا. الحمد لله حنا باقيين عايشين، حنا بخير، ما كانتش شي خرجات طريفه كي تنقولوا. و البلايص اللي تضرروا اكثر الله يكون معاهم.